Brahim Irban يتقبض عليكم exclusivement sur www.irbans.com. Irban, Irban. Oui. السلام عليكم. لا. Ça va خويا؟ لاباس. الحمد لله، عيطت لك على l'annonce تاعك تاع انترنت. تاع من تاع الفيران. اه والله. ايوا. وكيف en gros ولا شحال حبيت تدي خويا؟ لا لا خويا، انا ماشي بيا، انا تمن معليش ناخذ لك شوية من وقتك. ما عليه خويا، خذ راحتك. حنا l'association تاع les animaux en détresse، l'association AAD. ما نعرفهاش. شغل شفت l'annonce تاعك، شغل كاتب pour d'autres animaux، pour être mangés par d'autres animaux. ماشي كاين، ماشي des animaux يحبوا ياكلوهم. ياكلوهم. Par exemple شكون par exemple؟ القطوطه، الكلاب. كلاب ياكلوا فيران؟ ياكلوا فيران. انا شفت نعرف القطوطه هما ياكلوا فيران، ماشي الكلاب، شغل Tom et Jerry. بصح الكلب كي تحط له فار. تحط له شو يسمونه، تحط له فار، يشوفوا اللحم ياكلوا. يا خويا شحال صغار كبار؟ كاين كاع les tailles. يا خو لو كان تفهموا زعما دير لنا حساب شحال يجوا تطلقهم، تليبيريهم. ليبيريهم normal. Sérieux؟ Sérieux، انا هيا شحال؟ انا حيطهم انا ب 10000 الواحد. 12000؟ اه، اذا انت لك نقص لك، ندير لك يا خو 8000 الواحد. وانت شحال عندك من حبه؟ انا كان نحسبوا في الدار، ابا كان مربيهم قبل. شحال عندك من فار يرحم بابك في الدار؟ واحد 200 وشي هكذا. تسمح سقني كاش باليش سقني بقرة وبنتها باش نحررهم. لا لا، نبيعهم لك انا بين 200، خاطر خويا دير بيهم les expériences، راك فاهمني. يا خويا نحب نحررهم كاع ضربه واحدة. كاع كاع كاع؟ كاع كاع، الحرية. حرية كاع. حريه، انا هو ويليام والاس تاع الفيران. كاع ماشي شنو نقدر لهم كاع. يا خو je paye. Tu payes كاع. خلصوا عليهم كاع الحريه. راك sérieux؟ كيف نلعبوا؟ ناش نلعبوا يا. هايا باش نطلقوهم، بصح شنو نطلقوهم تماك هكذا وين راك مربيهم الحريه. نطلقهم تما كاع. وينك حاطهم بصح انت؟ يا خو براس اللي حبيت تديهم معاك تطلقهم، انا خلينا. 600 فارين هنا نبدو معايا في الطوموبيل، يحبسوني barrage، يديروا لي كيما kidnapping تاع الفيران. كيفاش نديروا لهم دوك؟ الحريقه نديهم لل zone، نطلقوهم تما. وين؟ لل parc. واش من parc؟ ما شوف انت jardin d'essai، ال parc تاع بن عكنون تاع سيرالدا. بصح déposer بينا plainte، 200 فار يديروا لنا في الجنة ناخذوهم من انا باش نبيعهم كاع ما نبيعهمش كاع. يا خو شوف شوف، ندير عفسه شابه. واش؟ انا دوكا دوك نشاور مع صحابي تاع l'association تاعنا تاع ال AAD، association des animaux en détresse، نديرو اللمه، بس مش غنخلصهم من عندي، انا ما عنديش باش نخلصهم كاع. نديرو اللمه، نلمو طون، زعما كي نلحقوا الطون نعيطوا لك، قال يا خو قسمه طلقنا قسطون. ما حبيت. تفاهمنا؟ ونطلقوهم في المسيد. وين حبيت؟ يا خويا بارك الله فيك، يعطيك الصحة. شكرا. يعطيك الصحة. Mais ils ne nous ôteront jamais notre liberté. Exclusivement sur www.irbans.com. Irban. Irban. Daniel poddało się szerokim odgłosem w tamtych